Ricochet, you shoot me down, but I get up. الزول حبابي وحبيباتي، معكم حبيبتكم دهية اللي تحبكم قد الدنيا. اليوم كنت نط هكا فنيانه ونط مقريبيه وراني نقاوم في la grippe كل شيء. حتى وحده من حباباتي بعثت لي message قالت لي دهية les fards à paupières تاعك اللي صنعتيهم واللي حطيتيهم لنا في الانستغرام مازال كاع ما درتلناش tutoriel منهم، زعما مازال كاع ما وريتيناش يعني خدمتي بيهم حطيتيه في عينيك ولا قلتي لنا كي جاو دايرين. وشغل فطنت قلت oui c'est vrai عندها الصح، ملي صنعتهم مازال ما وريتهم لكمش في فيديو هكا في la chaîne تاعي، sauf راني حطيتهم لكم في الانستغرام. Alors قلت pourquoi pas نجي نوريهم لحباباتي وهكا en même temps رانا نشوفوا التجربة تاعي est-ce que نجحت، تعطوني الراي تاعكم تقولوا لي est-ce que عجبوكم est-ce que ما عجبوكمش، قولوا لي les couleurs ما راح نوريهم لكم. راني حاطتهم في هذه تاع USB. Voilà هادو هما les couleurs اللي خدمتهم. Voilà non طاحوا قلبي. C'est bon راني وريتكم. عبالكم بلي هذاك طاح لي و vraiment غاضتني تفركت كاع مزية مزية مزية. راني خادمه واحد ال package من بعدا كبيرة كاع نوريها لكم. Voilà هادو هما les couleurs اللي خدمتهم. Please ما طيحوش. Voilà هادو هما les couleurs خدمتهم. راني في كسمو في الانستغرام تاعي راني درت لكم swatch ليهم، vraiment swatch تاعهم جات حاجة top ما امنتش عقل. Alors شبات نوري لكم des fois حاجة كي نشوفوها كنديرو swatch على يدينا ولا تجينا حاجة top وشابه، mais كي نجيو نحطوها على عينينا ما تجيش كاع غاية. غادي نخدم شوف هادو هما كاع طاشا. غادي نخدم بهاد la couleur اللي هي بغيتها تكون my transition color، معناها اللون التحول تاعي اللي هو ال base تاع كاع les couleurs الاخرين. Voilà شوفوا كي جاي داير. وغادي نخدم بهذا اللي رايح لل vert. Voilà هذا راح ال vert، la base تاعه vert. وراح نخدم قالوا لكم voilà شوف شعرني صانعه. راح نخدم بهذا تاني، شوفوا la couleur تاعه كي جاي داير، حاجة vraiment top عجبتني. Alors صراحة يعني مازال ما خدمتش بهم، حطيتهم على عينيا، خدمتهم ودرتهم في يديا وحطيتهم. قلت كل مرة نقول نديرهم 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 وما درتهمش. خلونا نحبسوا هضره ونبداو فيهم. Voilà هادو هما عويناتي. اش غادي نبدا؟ غادي نبدا بهاد la couleur. غادي نحطها على كاع تاع العين تاعي. شوفوا pigmentation تاعها كي دايرة، غير حطيتها كيما هكا كون يخرج لنا غاية في قلبي هكا يخرج غاية. Voilà خلونا نشوفوا. دركا راني ندير، désolée ما هضرتلكمش، راني ندير غير في ال crease تاعي، هاد العظمة تاع العين تاعي راني ندير فيها دمك شي حاجة. Voilà راني درت كيما هكا. C'est bon راني كملت مع اللون الاول. راح نروح للون الزاوج اللي هو داير كيما هكا، la base تاعها رايحة في ال vert شوية. غادي نحطها على العين تاعي في كاع هاد المنطقة. Voilà في هاد المنطقة. ليكم. حبيت بلي راني vraiment متفاجئه كيفاش خرجوا كيما هكا. تكون كي خرج شباب. Voilà، شوف كي خرج شباب، حاجة soft بصح les couleurs زعما خرجوا bien quand même. شنو غادي ندير؟ غادي نزيد ندير شوية blending لهاد المنطقة باه ما يقعدليش يعني الخط هذاك واضح. Voilà، هذه هي يعني النتيجة الاولية. زعما كيما هكا تقدري ديري ايلينر وتخرجي normal، بصح شو انا باغي نديرها شوية smoky، ماشي اكثرية، يعني باغي نجرب اكثر les couleurs اللي عندي، شو باغي نجربهم كاع، mais ما راحش نجربهم كاع. انا في قلبي نجرب هذا parce que هاد la couleur تاعو شابه بزاف. Voilà، هذا هو، هذا pigment معناها ليكو باين كي داير. شو غادي نجيب pinceau داير كيما هكا، هذا voilà كيما هكا، وراح استغلوا شنو راح ندير. غادي ندير كيما هكا زوج، voilà هذا زوج، c'est bon. راني درت وحده زوج، وحدات راني درت ماشي وحده زوج. شنو نجيب؟ غادي نجيب Fix Plus وراح نديره بهكا la couleur تاعها تخرج لي راهي هادي. Please خرجي غاية parce que هاد la couleur نبغيها بزاف. شغل انا صنعت كاع هادو les fards à paupières غير على جبهة خرج هاد la couleur. Please وراي. Pas mal. Quand même pas mal. زوجة درت لها Fix Plus علاش؟ باش يعطيني هذاك اللمعان. Voilà، هذا هو اللمعان اللي نحكي عليه. وهذا مادام pigment معناها غادي نتلاقى نتوقع انه يطيح، بصح ما طاحش زعما حاجة. واو يا فرحانة باقي مش عندي ما تمش هاد les fards à paupières. Voilà، واو واو ليك واو. قرر من بعد شوية ال zoom، راني ندير ال zoom، شوفوا ندير ال zoom. Voilà voilà ليك خرج. هادي مازال ما درتلهاش، وهادي راني ندير لها. واو ما كنتش نقرا يخرج كيما هكا. وليت vraiment راه ما عجبيني عينيا. C'est bon، رانا كملنا درنا ماسكارا. انا درت لهم ماسكارا شفت بلي هذا ما يحتاجو. المهم راني قلت لكم على جال باش نوري لكم هذا ال pinceau. انا كيما هكا راهم غاية، mais بغيت ندير لهم هنايا couleur ابيض ولا بيج. المهم هاد la couleur بيضة بغيت نديرها غير على جال وحده الحبيبة من الحباباتي اللي تبعوني في اليوتيوب، دائما تسقسيني اللي هي داك ال crayon اللي درتيه وكسموه. Voilà هذا هو، راني نوري فيه على جالك برك، ويسموه Kiss Beauty eyeshadow pencil super waterproof. وراه المهم غادي نوريه لك غير على جالك حبيبه، parce que كل مرة تسقسيني و vraiment يعني voilà هذا هو. يعني ماشي حاجة تلقاه يدير واحد 10,000 ولا 20,000 ولا كيما هكا. شوفوا انا الاخر كيما هكا راه عاجبني، وكديريه من هنايا يطوال. المهم راه عاجبني وما نشوف بلي حتى شي حاجة، mais راح ندير هذا غير على جال درت سبه باش ندخل هذا ال crayon. Voilà ندير. هكا باش نضويهم اكثر. Voilà. Voilà كيما راني درت كبروا لي عينيا وضوهم لي. شنو نقول لكم؟ نحبكم. والله لازم بلعتي تاع توتر هذه الحياة كاع كيما دابا. انا كملنا كيما هكا. Voilà هذا هو ال look. Voilà راني كملت كيما هكا. Voilà هذا هو كي جاني كيما هكا. نقول لكم انا عجبوني، وانا يعني حسيت ما كنتش نقارح فيهم صراحة، نقراو نقلعو ال zoom بصراحة، يعني ما كنتش نقارح فيهم يخرجوا كيما هكا، mais عجبوني وخرجوا غاية. المهم حبيباتي بغيت نقول لكم قولوا لي نتوما واش رايكم. اذا حبيتوني ندير لكم يعني نوري لكم كيفاش درتهم، ما عليكم الا ديروا j'aime لهذا الفيديو. لو وصل 2000 j'aime راح ندير لحباباتي pourquoi pas. Déjà علاش قلت لكم 2000 j'aime؟ Parce que على بالي غادي طول شوية باش توصل 2000 j'aime. هذيك هي يكون عندي الوقت بين ما درت لكم Forever وبين ما درت لكم كيفاش نحتري بشعري. Déjà لكم تروماركو الا كانت وحده تبعني راني قصيته. Voilà راني قصيت شعري، وثاني كانوا فيه les fourches بزاف راني قصيته. بغيت ندير لكم فيديو العناية بالشعر تاعي. Alors مادام ما يجي هذا الفيديو يوصل 2000 j'aime، الا كان انا راني درت لكم كاع هذوك les vidéos الاخرين. نقول لكم نحبكم وتهلاو لي في رواحكم. كانت معكم حبيبتكم دي هي اللي تحبكم قد الدنيا. والا كنت جديدة معنا فقط تاعنا ما تنسايش تشتركي في القناة تاعي في ديك الحمراء باه يوصلك كل جديد وكاع الفيديو اللي نديرهم. Désolée راني vraiment عيانه وراني vraiment مريضه. Bye.